الناس يروحوا مع رجالتهم voyage برا، يقصروا معاهم يونسوهم. هذا عشان يروح من وخليه اللي بركت معاها. انا نرقد ويجي النعس نروح voyage كسر. انا بعشي ما نقدرلوش، نقدر له كره الصوت يكون انا قاعدة ما ندير والو dégoûtée، نحب نرقد وهي بنادم. مش طفي poste، ماشي طفي poste. C'est bon, c'est fini. راني كاين اللي ما عرفوش. Alors رانا في عنابه، رانا في شيراتون تاع عنابه. On est invités, donc ça m'a fait vraiment plaisir. L'hôtel, il est vraiment beau, très très beau. أرواحوا ندير لكم room tour. Sacs عندها des trucs de valeur, de marque، حاجات originaux في la page تاعها، vraiment حاجات بزاف شابين. J'ai pris من عندها هاد sabot تاع هاد la sandale من عند Zara. Zara ماشي تاعنا تاع Alger، هادي Zara. Les copines, voilà كيفاش تجي portée، بزاف بزاف حبيتها. راني لابسها مع un pantalon carré jean. دوك نوريكم شحال لابسه complet, mais j'ai adoré هاد les sandales تاع Zara من عند boutique de marque. عندها غير حاجات de marque, de très très bonne qualité. Voilà تاع l'importation, bien sûr. Voilà, j'ai adoré. دوك نطاقيها لكم. واش راكم؟ J'espère ça va, j'espère راكم ملاح. Les copines, حبيت نهضر برك في un petit sujet هكا rapidement. حبيت نقول ma mère, يما ما كيحبوا يهبلوها خاوتي يقولوا لها العجوز، ماما مسكينه صغيره. المهم حبيت نقول لها joyeux anniversaire maman، عقوبة 100 سنة ان شاء الله، ان شاء الله تشيخي وتولي عجوزه وتشوفي ولاد ولادك، تشوفي ولاد ولاد اميره، يا ربي ربي طوالة العمر. Les copines, هنا في la terrasse راهم دايرين une soirée. حبك ولاني جمراي يما وعلى عشق الغدراء. يا ناري وش يطفيني ناري. Les copines, شوفوا العرايس لما يديروا في trousseau ولا les jeunes filles مسحقين كراكوات، ولا وحده مزوجه كرهت من تاعها، حبت تبدلو، تحب تعاود، حبيتو تعاودوا زواج. Voilà، حنوريكم كراكوات يهبلوا. Bon، انايا راني عند كنزه Création، عندها plusieurs modèles، عندها شوفوا كاع les couleurs وتخدم لكم sur mesure تانيت. شوفوا لي دوك نقيس لكم باش تكون عندكم une idée. شوفوا لي هذا في noir شحال شباب، السروال القا ديالو. انا ال coup de cœur هذا الغوج حبيبتي، هبال هدايا شباب. عندنا شوفوا هذا الموديل كيفاش يجي سروالو، la cape ديالو aussi magnifique، même الخدمة تاعها. شوفوا الطرز، شوفوا ما شاء الله، ما شاء الله. Bon، هدايا ماشي تاعي، تاع une cliente، حبيت نقيسو برك. انا تاعي مازال ما وجدش، غير يوجد ندير لكم shooting بالطبع. Mais j'adore، شوفوا لي الخدمه، حبيت. شوفوا les détails، شوفوا، j'ai adoré. En fait يخدموا لكم موديل اللي حبيتو، دخلوا عندهم la page تصيبوا plusieurs modèles، plusieurs couleurs. تجوا لهنايا يدوا لكم les tailles تاعكم، يخدموا لكم sur mesure. ما تشوفوش في المانكا اللي يحزوا مليح. ما شاء الله، j'adore. هذا شوية كبير عليا parce que انا تاعي مازال موجود، حبيت نقيس لكم برك pour avoir une idée. قالت لكم البنات بلي les prix شحال، entre شحال؟ شوفوا البنات، les prix sont raisonnables، entre 3 مليون 800 حتى 4 مليون 200. وتقدروا تخيروا la couleur اللي تحبوا، sur commande، sur mesure. تقدروا تجوا لهنايا تشوفوا، تقيسوا الحاجة اللي حبيتوها، تعقاش كيما تحبوا، la charge كيما تحبوا، تقدروا ديروا des modifications. وشنو ثاني، الولايات واحد اخرين نديروا la livraison 48 ولاية ونخدموا لكم على القيس ديالكم، يعني يكفي تجيبوا لنا القيس ديالكم برك ونخدموا لكم عليه. ان شاء الله، merci beaucoup، يعطيك الصحه، وكي يوجد الكراكو تاعي نوروه لكم. ان شاء الله. ان شاء الله.